Samira, Ouais. je t'ai vu cette nuit sortir à 3 heures du matin. Je suis sortie jeter la poubelle. Tu avais un couteau dans la main, je t'ai vu, je t'ai regardé par le balcon, je me suis dit qu'est-ce qu'elle fait à 3 heures du matin dehors avec un couteau? Non. Alors tu m'as vu, qu'est-ce que j'ai fait? Bah oui, tu as crevé les quatre pneus de la voisine, la marocaine. سما ما شافوناش كي نسرقوا، شافونا كي نتحاسبوا. مروكية، المروكية، المروكية سلعة شينة، جابوها من البردينة حطوها في البوطيمة. Je veux pas que cette Marocaine elle vive avec nous au bâtiment. C'est tout. Ouais, mais si elle sait que c'est toi, tu vas avoir des problèmes avec Moi, j'ai elle. Aucun problème, moi. Je suis malade. Il n'y a Ouais. aucun témoin. Elle va c'est te signaler, bah, si jamais il y a quelqu'un qui lui balance qu'elle t'a vu et tout par la fenêtre. Il n'y a aucun témoin. Ouais, ben, on verra بس bien. شافوهمش كي يسرقوا، شافوهم كي يتحاسبوا. سما انت ال témoin تاعي، انت اللي راح تباصيني، انت اللي راح تديني في داهية. C'est sûr qu'à 3 heures du matin, il n'y a pas grand monde Il n'y a dehors. Personne. Même sur les balcons. Il n'y a personne. Bon, ben, La ça voiture, devrait elle aller. est crevée. On verra plus tard. On va voir. Si elle vient, elle va prendre une claque. شو نقول لك، انا نحب ال football، نحب ال football، نحب ال football مليح تاع التربيه، الاخلاق، ما نحبش السبان. نقول لك انا راني فرحان ويما مريضه، يسبوا لك يماك. شيخ، معليش معليش، supporteur تاع الحراش، انا جيت على جالك. نقول لك اسمح لي. جيت على اسمح لي، c'est émotion. والله jamais بكيت، والله jamais بكيت. نقول لك علاش، parce que نحترم بزاف الجمهور تاع النهد. انا لعبت contre النهد minimes، cadets، juniors، seniors. عندي صحابي في النهد، في لوساندي، عندي حبابي، عندي فاميلتي. تشوف هنايا ملي اسمها physique يسب لك يماك اللي راهي مريضه في الفراش، شغل غادي. إيه الحمد لله. نقولوا واش نقولوا ما حاجه، نقولوا معليش معليش، والله غير سماح، ونقولوا ربي يهدينا ويهديكم. آمين. قلت لهم كل حاجه، الام والله غير عزيزه بزاف والله. ان شاء الله. معليش. ولا بالشفاء العاجل، ولا بالشفاء العاجل. مبروك عليك شيخ. ما سمحوا لي بزاف، mais والله. من القلب ما قدرتش نشد روحي. Peut-être نحبس football غير على جال هادي. نحب football بزاف، ملي زدت قريت football، لعبت football في niveau، نخدم في les équipes اللي يحبوا التربيه، mais نقول لهم ربي يهديكم. واش نقول لك، الام شوف كيف كيف gardien تاعي بكى. لا تسب له يما هكذاك، شغل رانا مسلمين يا اخو، والله غير مسلمين. تفق علينا كفار كي يخلص الماتش يصفقوا. كافر ما يسبش الام، ما يسبش الرب، ما يسبش الدين. حنا نديروا كاع هاد الامورات. والله غير واش عم نقول لك، pauvre football، pauvre. والله غير ما نصح، لازم احنا تاني نمدوا رساله. والله غير مديت رساله من القلب، سمحوا لي. ما يقولش ماشي ضعف هذا، والله ما ضعف، mais كي ولات فيه ما ضعفت، الله غالب، والله ما ضعيف، انا قوي. احنا ماشي غير في ال terrain، في الزنقه مرات تسوق كي تبدا يسب، يقول لها كلام اللي مانيش عارف. الاخر من الناس، مجتمع راهو فسد، اللي احنا نسمعوا كي نشوفوا يقول لك احنا الجزائري. لا، مجتمع راهو متعوج كاع، يتك حاشا اللي ما يستاهلاش. ولكن هنا الدور وين راه؟ تصرفات. هنا الدور اللي نشوفه انا، ممكن اني غلط، لازم في التربيه في المسايد، لازم اللي يكونوا هكذا في قوسين يدخلوهم شغل presque un endoctrinement تاع تربيه واخلاق، بيكبروا به هكذاك حتى تلحق للباك ويراح خلاص. والوالدين كيف كيف، والمطرق من اللور راهو يعس باش نتسيو ونتسقموا نوليو كيما كنا واحد الوقت. درك اخي سامحني، او علاش واحد الوقت كنا مربين دوك ماناش مربين ولا كيفاه؟ وعلاش واحد الوقت ما يقولوش الكلام هذايا ل un joueur يراطي pourtant penalty، Coupe d'Algérie، كان ما يقولوش هذا، علاش؟ انت في وقتك ما كانش فيه الشتم، كان فيه. لا لا، بصح ماشي هكذا يشتموا هكذايا، ماشي ملي ينوضوا harcèlement. ممكن واحد هكذا يسبك زوج وكذا وتجوز، بصح خلاص. وبصح les autres، انا صرات لي ليا، ما نقولكش شكون l'adversaire، كي يبدا يسب فيا ولا حاجه، la majorité des supporters تسمع غير حتى يسكت، ولا يقول كلام ماشي عليا، على اي، يقول كلام العيب. الشعب الصطاد كاع يقول حتى يولي ما يسمعوش. كيما ديروا في la télé تنحيو ال son، هما كانوا نحاولوا ال son، فهمني؟ بصح لتما تغلط يحبطوك خويا، تندم على النهار اللي درتو. دوكا رانا نشوفوا واش ناوي يخرج يزيد، خلينا ما راحت قاعد. على كل حال والله بدون تعليق، لا أجد الكلمات. قال كل شيء محمد قاسي سعيد صراحة. قال كلمة شابه، قال لك انا ماشي ضعيف، بصح كي وليت في يما انا وليت ضعيف. لا، d'abord نحييه، معنا انسان طيب، انسان هايل، والام عزيزه بزاف رضوان، وعانينا من هذا. تكلمنا عليها في كل مرة، ما حبش تحبس. احنا كلاعبين قدماء عانينا منها كثير، هو يجي ي confirmer لك. انا لما كان خويا كمال كانوا يشتموا له في الام ديالو، قاعد في الام ديالي اللي هي امه، كان يغيظني الحال. الله غالب، قال لك احنا مسلمين مسلمين، ولكن كاين بعض المسلمين بتصرفات شيطانية رضوان، يعني للاسف الظاهرة هذه ما حبش تحبس. نجمش انا راني ému اكثر منه، راني علي. سمعت عبد الحق يقول لك بكيت بالحرقه. عبد الحق بن شيخه لما سمع هذا ال vestiaire هذايا، هو اللي موالف يعني في الملاعب وكذا، وراه متاثر كثير اليوم. ما نقدرش نزيد حاجة اخرى. علي، ربما الامر وصل الى حد لا يطاق يعني، والمشكلة انه لم نجد الحل، يعني ما تقدرش ت tribune كامل تسب، وش راح دير لهم؟ يعني الرجل تعرفه جيدا مانع كلاعب سابق وحارس سابق، تعرف اخلاقه، الرجل لم يقم بتصرف غير اخلاقي تجاه الجمهور ولا. وقال لك les gens اللي كانوا منا، les supporters تاع النهد اللي كانوا en face، قال لك والله ما داروا لي والو. قال لك ناس كبار اللي كانوا قدام وين كنت انايا، قال لك يشتموا لي في يما ويما على فراش المرض، والحارس تاعي بدا يبكي لانهم شتموا له ايضا الوالدة تاعو طيلة اللقاء. هذه مباراه، هذا جلد منفوخ، هذه كره قدم لن تغير في حياتك شيئا، شيء اصبح لا يطاق. الناس يسبوا كاع الغاشي، خاطرش الناس ماهيش جاية تشوف ال football، جاية تسب. كاين الناس اللي يجيو يسبوا X و Y. C'est vrai. C'est fait exprès. اش قلت لك، الحل راهو عند هادو les deux اللي قلتهم لك. Si c'est les deux ما يتحركوش وما يسبوش، وعندهم الحلول، حلول كاينه، حلول كاينه، ما تبقى هكذا، يزيدوا ماتش الاخر يسبوك، الاخر يسبوه، يا رايحة ويا رايحه. En tous les cas, le football en général بالتسيير تاعو، بالمشاكل تاعو، بالكاعيتيك، j'ai l'impression هاد la situation راهي تساعد، j'ai l'impression، والله يعلم. سمير، الامر اصبح لا يطاق و يعني نداءات وشعارات لا لسب الامهات ولم تجدي نفعا صراحة بالنظر الى ما نشاهده في ملاعبنا. لقاء تاع بداية موسم بين نصر حسين داي جارين. بين جارين ونجم بن عكنون، ديربي، والموسم هذا وين بدا، هاك ربحت هاك خسرت. يعني انا مانيش فاهم، الناس اللي خسرت finale تاع Champions League، finale تاع Coupe du Monde، ما تشوفهمش. تصفق. ايه، ما تشوفش امور مثل هذه. هل اصبحنا، وهذا اللي كان يشتم في المدرجات، لو كان تشتم له انت الوالدة تاعو هل يقبلها هو؟ بالتاكيد يقول لك لا لا، دير كلش ما تشتمليش الا الوالدة. علاه انت تشتم الوالدة تاع مدرب ولا تاع لاعب؟ هذه اللي ما قدرتش تدخل لي في الراس. انت ما تقبلهاش على روحك، كيفاش ديرها للناس؟